وقال الشيخ فصل في الطهارة لا يصح رفع الحدث ولا إزالة النجس إلا بماء مطلق وهو أيضا في نفسه مطهرا لغيره وهو غير المتنجس غير المنجس وغير المستعمل وغير المتغير تغيرا كثيرا بخليط طاهر يستغني الماء عنه. والمنجس وهو ما وقعت فيه نجاسة غير معلوم عنها وتغير إن كان الماء كثيرا بأن بلغ قلتين فأكثر أو وإن لم يتغير إن كان قليلا أي دون القلتين. والمستعمل هو ما رفع حدثا أو أزال حدثا وكان قليلا. والمتغير تغيرا كثيرا بما ذكر هو الذي يمتنع إطلاق اسم الماء عليه بحيث يحدث له اسم آخر كالمرقة. الله سبحانه وتعالى فصل في الطهارة نمسر نبار يبلي زنبع الكتاب طهارة مالت مسر راي ماي مسر راي تحسكلي وخلانها مسر راي تحسكلي من نفسها مسر راي تحسكلي وضوء مقبال حتى تيامون بوكاتي مالتي وندح ما يسلم وينو وين ما يكاكونا لغا تتلقون تيامون يحزيو استلاحوا مالتي زي نقل زي لا تكلم مالتي حتى بلغات العرب طهارة من حتى واحد يلوم مسر راي من الدرس الحسي والمعنوي لهم لعل ودقا وقنا رسحت كمسر راي كوشت أو كون يحزيو كامنا الأخلاق لما كنا كحما كون استغاي مسرايون طهارة يتهالي لهم حتى المسل حسد المسل فوض المسل همزة عن تحنا قال مسرايون طهارة يتهالي بلغات العرب لهم أزبوطة زدلمون استلاحيو وضو مقبار تلاها مسال نقرات تايب لهم الشيخ لا يصح رفع الحدث حدث خامل على الحدث الأكبر يكون أصغر حدث يو قلت عينتي ومثل استعينتي حدث الأكبر قال حيث المسجد جانباي وحدث الأصغر ما وضو قدتها لقبر نقر نفسها مثال قدتها لقبر نقرات حدث الأكبر يبال إذا فتحت مالتيو كالعلاء يخل ولا إزالة النجس نجسها هل يكون على الصاف لها من عاد أي كائن إلا بماء مطلق أي بكل مالتيو بسد ما يبهال بكل كون كمالتي ما يبهال نقر تخوين ما خال نقر تتحوس وخوينو بخال نقر نصوع تخوينو نجسها من الله ومع نقر من أي كائن وهو أن يكون طاهرا في نفسه لبعض الطهار ما هو مطلق مالتكم لبعض الطهارين مقدم لغيره لخالك أصغر يلقي تقبل ما هو مطلق باله دعواتنا كريم لتماي المغلوب مجمتا زيو لبعض الطهارين خلنا تربانيله وهو غير المنجس ليتنجس لقنايو نجاسة لأعطيه لقنا وغير المستعمل ليستقام الخعيد لقنا مالته للتقام ما تحدث مسيو وين وضوء الجورده وين فلانه نحاسبه وين نفسه نتحاسبه تقوين مستعمل باقراي خامرتي وضوء المقبال أي كالي عبيدة نجا للتقام لتقوين مالته وغير المتغير تغيرا كثيرا ليت لو تلم مالتي بزح خون من الوقت سمو الغير الأكل كاو لي خون مالتي بمتى يتغير بخليط طاهر طهارة نجر تحاوسه مالتي مثالين ماي سواء تحاوسه وين مرق تحاوسه وين مستعمل نجر تحاوسه وينه إذا تايب فعل طاهر في نفسه يملول بعض الطهارات لك يسكن ولكن وضوءك لك مطهر يكونين وإن كان هكا حسبك يطلن وضوءك لك ونخلا يطلن سلازي طهارة نجر إن تحاوسه وينه وضوءك لك يطلن يستغل الماء عنه بتماي كون القاع على الماء كراهه ولا يقول مستمعينا مستلف وصل لنا مثال سألنا ماي نغمطهم بين سلقنا همزي معنا تكون يوم مالتي كما يدعو كما يقطعوا اللي على نجر تقوله الاستغلال اللي بيقوله سلا ليقبل سلقنا مالتي مثالية سبب للملوك كما يقصص نجري كتحل وصل لمكتب وتتغير الرقم يقول لي بزيو متغير بخليط قادر طهارة نجر تحوسوا للوضوء كافر أي طلن ولكن بوعد طهارتنا كائن بسكاي والمنجس وهو ما وقع فيه نجاسة لتنجس مالت ماي وضوء كافر لا يطل نجاسة ولا أتيو أو أتيتم غير معفو عنها إذا نجاسة يقرب بها لكنت يقرب
تقالوا نجاسة توصل يمنيو نشتي دم وين نشتي مقل እና ወይም ደግሞ ተሆነ ዝም ብለ ተሆነ ጋር ማለት ደም ደም ለአቲው አሁን ደግሞ ይሆነ ደም ማዕፉ عن الباب كون مسألة ሆነ نجاسة ለአቲው ሆይኑ نجاسة بمثال وتغير كون نجاسة بمثال ምክንያት ተغير ወይም ፍቅሩ ወይም طعمه ወይም ደግሞ መልክዑ ወይም ጫናው ተغير إن كان الماء كثيرا يتماي بزحت ሆይኑ مغير للبهار بأن بلغ قلتين فاعترنا فأكثر وإن فاعتر بالعدد نحوينه إن هل نجاسة أتيوة إن تغير من حليت أتيوة إن حليت تغير قوينه أي نجاسيله النبي عليه الصلاة والسلام إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل خبثينه فاعتر كأول لعدد نحوينه وإن فاعتر كأول نجاسة أتيوة كنجس أي تقليله النبي عليه الصلاة والسلام زو منطقي مفهوم الحديث لهم علماء نحكاو تحت قوانو نجاسة بمتاو ينجس اللي يبو إلى مقيمنا يوم يتنبو زحفلنا ما يفعملتي بمتاي قيدهم أن تخير قوانو كنجس يلبن خال حديث مات النبي عليه الصلاة والسلام إلا ما غلب على طعمه أو ريحه ولونه ملكعه ويمتعناه ويمتعه نتخير قوانو اختار في لهم نتخير قوانو ينجس اللهم وإن لم يتغير إن كان الماء قليلا إن كان قليلا إن اللي يتغير ولا ينجس له تحت قوين مالتي وتماي تأخذ تعترف تحت قوين دون القلتين تمانو ولا ينجس نجاسة بمثال بجا مالتي بتحدث مسألة مالتي ينجس الليل خذ تعترف مالت أو ذكرنا أو حمشت متر اليوم دلوا ممزنوا حمشت متر مالت بنعرف ومنهم بنبغات تقدر تقدير يرد الباب عدنا اللي على زمننا من علماء مالتيهم اللي سفنا نشرع النيو خدت 110 تشي تشتري توكاب خونيو يقول 109 يقولني على كل حال بمتاوت زي كاوب على تقوينو نجاسة بمتاوت بجاي نجاسي إن تغير كذا مسألة توسطي وين مركعه وين طعمه وين جانه تتغير بلا نجاسي كاوب تحت التقوين على مالتيهم نجاسة بمتاوت بجاي نجاسة الليل كابتن مسألة الكوني نجاسها من عاد ويوضون الباب لكان له والمستعمل هو ما رفع حدثا أو أزال خبثا بالتقم الملت ما رفع حدثا حدث دل عليه ومن مضلات عليه ومن صالح سبب أو أزال خبثا ومن نجاسة مالته لصغير نجاسة لعلى نجر تبقى له مستعمل الباب كأو كان قليلا اتماي نشتي تخوين مستعمل خوينه قال يوضك الكلك أي غيره بزح الحوين مالتيو نحن تغير اللي تغير خوينه وضو مبار من القوم كان والمتغير تغيرا كثيرا لتلوث مالتكم تغير بوزح لتلوث لوهارتكم له بما ذكر ويم طهارة نجراتيو ويم نجاسة نجراتيو تغيرا كثيرا بوزح تلوث البهاد هو الذي يمتنع اطلاق اسم الماء عليه بالعلوم مالتي ما يسمى بالتالي وهاورقان ما يسمى من ما يسمى مالتي وهاور لخلق القرآن انتهى ليوا اسم ما نتركها كل الحليل غير يزيو تغيرا كثيرا بالبهاد بحيث يحدث له اسم آخر كالمراقة خالص من المصر وين مرمرة البهاد وين مول أريرا البهام زمايل نايسارا مايل البهام مالتي لعطير تحاوس نجر خالصهم لصوع النحوال مالتي يزيو تغيرا كثيرا مالت نشتي نجر تغير يسير لا يمنع اسم إطلاق اسم الماء نايسم مالتيو نايسم ماي المهم مالتي ليه خلق تفاينو الله سبحانه وتعالى كده تايجرنا النبي عليه الصلاة والسلام حمد كسعة ودقيرم لين يشتي ناي بقع مالت شانال علوا ودقيرم لين يشتي شانال اللون نحوين من سلم يولي ولكن اسم الماء إطلاق مالتيو ليه خلق تفاينو تغير يسير أي قدين كأوس تغير عملتي من الله وكابلي متكا تعالى الليل كتحل ودقر نحلي ممكن دقر وين هون غضو من بلا يتطلب السالم ماي ملكعي واللي يتبهل أفتن على قوة أي قوة وين خلنا نحبر تحليوا بمعرفه بنات قوة تغير وينه أي يسيب وين الموت المدوان أي تطلب كاملتي وين كان بعد قصصها مستقبل من اليوم بون التغير كون أي جزء خلاي بعد بالمغمات النحل الشتت مالتي والتقاي جزيوكم الوحي حد نقدر بلي متى نتغير وينه من نقدر نعطي نقدر سردة وضم مقال أي خلقنا إن شاء الله نجمع لنا خطبة نجمع لنا كهو إن شاء الله درسوا دعمة الناس بكل سبب
من تحتكم كفعنا جمهور مالتي تذكر على اليوم الله سبحانه وتعالى فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين بالنوم الله سبحانه وتعالى كعلم تذكرى مالتي تقوم إلو الوصف مالتك آتم ربي قولنا كفعنا جمهور لكم النايو تذكرى المباشرة على فكر الإسلام فكر الشافعية أنا مذهب الشافعية فكر حسر اليوم حمله شجاع نعطهم من الآن قريب مالتي وإن شاء الله نفصل لنا مسلسل من ورانا لما عدي أبزي إن شاء الله تطوفنا بينا إن شاء الله سبحانه الله سبحانه وتعالى جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.